تلاميذ وتلميذات أولى باك بروميير اني باك ديال المملكة لو رويوم ماروكان. il y a même pas 5 minutes نزلت دو فيديو ديال أونتيغون ديال لا سين 8. لا سين 8 نزلتها بار دو فيديو لان باش ما يجيوش لي فيديو طوال ويتعطل في ترونسفير. الوغ كنحاول نديرهم قصار باش يوصلوكم بالزربه لان كتكون لا كونيكسيون معطله بزاف ثقيله لونت. الوغ رسلت لكم دابا دو فيديو لان كل نهار كنرسل لي فيديو خاصين بأونتيغون اي دي فيديو ديال لو ديرني جور دا كونداني. الوغ رسلت دابا لي فيديو اللي خاصين بأونتيغون ديال لا سين 8 فاش الحراس حصلوا أونتيغون كتدفن خوها لثاني مره. المره الاولى بالليل، دابا حصلوها كتدفنوا بالنهار، جايبينها عند لو روا كريون. دابا غادي نديرو لو شابيتر نيميرو 21 شابيتر 21 في لو ديرني جور دا كونداني. الوغ شابيتر 21 غيكون النهار الاخر ديال لو كونداني في بيسات، لان في 22 غادي يرحلوه لا كونسيرجوري لقصر العداله. لان كيف ما قسمت لكم لو رومون التلاميذ اللي تيكونوا معايا عندي في السونتر كنقسم لهم لو رومون الاحداث ديال لو رومون مقسمه على حساب الامكنه، لان من شابيتر قلت لكم من شابيتر 1 حتى ل 21 لو كونداني راه ابيساتر. يعني يقول لك او سو تروف لو كونداني. الا عرفتي لي شابيتر من 1 حتى ل 21 راه لو كونداني المحكوم الحاكم لو ناراتور راه بيساتر. من 22 حتى ل 46 من 22 حتى ل 46 من شابيتر 22 حتى الشابيتر 46 لو كونداني اي ا لا كونسيرجوري. المحكوم اللي هو الحاكي راه في لا كونسيرجوري في قصر العداله. يعني من 22 حتى 46 راه في قصر العداله. من 48 49 راه في لوطيل دو فيل. في لوطيل دو فيل يعني قصر البلديه. من لوطيل دو فيل خرجوه لا بلاص دو غريف، خرجوه لساحه الاضراب اللي هي ساحه الاعدام فين غادي يعدموه. الو هذا هو التقسيم. من 1 ل 21 بيسات، من 22 ل 46 في لا كونسيرجوري، من 48 ل 49 راه في لوطيل دو غريف. من لوطيل دو غريف خرجوه من لوطيل دو فيل خرجوه لا بلاص دو غريف. هنا غادي تقولوا 46 ما كايناش، 46 ما فيهاش احداث، لان هنا غير الكلمه ديال الناشر. غتمشيو للشابيتر 46 ما غتلقاوش احداث، غتلقاو غير الناشر اللي نشر لنا لو رومون قال لك ما لقيناش الاحداث اللي خاصه بهذا الشابيتر. ربما قال لك الورقه ديالو ما كايناش، الاحداث ديالو ما كايناش، ربما لو كونداني ما لقاش الوقت باش يكتب لينا اش باغي يقول في 47. اش باغي يقول في 47؟ بغى يخلي لبنتو علاش دار الجريمه باش بنتو ملي تكبر ما تحتقروش، لان بنتو دابا عندها 3 سنين. من هنا الكانزون غتولي عندها 18 عام السن القانوني، غادي تعرف باها دار الجريمه غتحتقر باها. كان بغى يخلي ليها علاش دار الجريمه، كيمبقاش له الوقت. علاش 46 ما كايناش، ما عندكمش فيها احداث. D'accord, alors je vais commencer l'explication du chapitre numéro 21 avec moi. Alors sur la page 53, la page 53, صفحة 53 في le dernier jour d'un condamné في l'ancienne édition. صفحة 53 في الطبعة القديمة ديال le dernier jour d'un condamné. تبعوا معايا. الوغ كما كنشرح دائما مو بار مو، الا لقينا شي توناليتي ولا لقينا شي فيغور دو ستيل ولا لقينا شي ديسكور غادي نشرحوه باش تعرفوا كل فراز اشنو الكاركتيرستيك ديالها، الخاصيه ديالها في لو رومون. داكور. جو سوي كالم ماتنو، قالك انا هادئ الان. توتي فيني، كل شيء انتهى. داك التمني ديالو، داك الاحلام ديالو، التمني انه بغى يهرب ولا يجي يلعب ولا، قالك دابا كلشي انتهى. Bien fini, انتهى جيدا. Je suis sortie de l'horrible anxiété. لقد خرجت. Je suis أنا sortie خرجت de l'horrible فظيعة l'anxiété القلق. خرجت قالك من داك القلق الفظيع. Où m'avait jeté la visite du directeur. القلق الفظيع الذي رماني فيه. jeté m'avait jeté رماني فيه la visite زيارة du directeur زيارة المدير، لأن في شابيتر نيميرو 19 راه زاروا مدير السجن باش يقول له، باش يأكد له راه اليوم الإعدام ديالو. من قبل في الشابيتر 17 زاروا الحارس ديال الغرفة الانفرادية ولا الحارس ديال الزنزانة، قال له اش تاكل لأن النهار ديالو ديال الإعدام
دابا قالك خرجت من القلق الفظيع اللي رماتني فيه الزياره ديال مدير السجن. Je suis sortie de l'horrible anxiété où m'avait jeté la visite du directeur. خرجت من القلق الفظيع الذي رمتني فيه زيارة المدير كار لأن je l'avoue أعترف بها j'espérais encore كنت لازلت أتمنى قبل الزيارة ديال المدير قال كنت باقي كنتمنى يعني كيتمنى يجي العفو ولا j'espérais encore كنت لازلت أتمنى maintenant الآن Dieu merci je n'espère plus الآن الحمد لله لم أعد أتمنى. voici ce qui vient de se passer هذاك الشيء اللي وقع قالك ها هو داك الشيء اللي غادي يوقع اللي يلاه وقع له يعني غيعاود لينا اشنو اللي غادي يوقع له. شابيتر نيميرو 21 ملي باقي بيساتر اللحظات الأخيرة ديالو ديال بيساتر. au moment où 6h30 sonnaient قالك في اللحظة التي فيها 6:30 دقت إنستونس ديال الصباح لأن قالك مع 6 جا عندي الحارس ديال الزنزانة قال لي اش تفطر. عاود دخل المدير ديال السجن قال له راه اليوم عندك الإعدام سيدي. قالك اللحظة اللي دقت فيها 6:30 نو سيتي لافونكار قالك لا ماشي 6:30 الربع اللي قبل 6:30 6:15 6:15 قبل ما توصل الساعة 6:30 داكور. لافونكار لا بورت دو مون كاشو باب غرفتي الانفرادية. الكاشو الكاشو غرفة انفرادية لأن لا سيلول هي الزنزانة. الزنزانة تيكونوا مع السجناء الآخرين أما لو كاشو غرفة انفرادية يعني تيكون فرد بوحدو في هذه الغرفة الانفرادية. قالك لا بورت دو مون كاشو باب غرفتي الانفرادية سي توفيرت فتح الباب ديالو. الوغ ملي تفتح الباب ديال الغرفة الانفرادية فين محبوس لو كونداني النهار الاخر ديالو في بيساتر ان فيايار ا تيت بلونش عجوز برأس ابيض يعني راسو شيب. الوغ تيت بلونش فيتو دين ريدانغوت لابس ريدانغوت لباس طويل برون لونه برون بني اتونتخ دخل هذاك الرجل اللي لابس الغيدانغوت لباس طويل قالك دخل الى انتروفير سا غيدانغوت انتروفير فتح قليلا لباسه الطويل. جي في اون سوتان رايت لباس داخلي. الوغ هنا الراجل اللي جلس اللي دخل عند لو كونداني ملي فتح الغيدانغوت ديالو لو كونداني المحكوم شاف اللباس التحتاني اللي تحت الغيدانغوت. الوغ هذا الراجل شكون هو؟ رجل الدين لو بريتر لو مونيي رجل الدين ديال السجن. جي في اون سوتان رايت لباسا داخلي غابة قبعة سيتي تان بريتر كان رجل الدين. ضروري رجل الدين يدخل عند الانسان اللي غادي يتعدم باش يعطيه يرفع له من المعنويات ديالو ويذكروا بالدين وخا مسيحي يعني حتى هما اللي مؤمنين راه كيعترفوا بان الله ديالهم هو موسى. هذاك الشيء ضروري علاش يكون رجل الدين. Ce prêtre n'était pas l'aumônier de la prison. قالك هذا رجل الدين ماشي رجل الدين المتصدق لومونيي كيدون لومون الذي يعطي الصدقه يعني رجل الدين ديال السجن. قالك ماشي داك رجل الدين ديال السجن نو. سولا ايتي سينيستر هذا كان شيء مخيف يعني حس ان بعدم ارتياح لو كونداني ملي شاف ان هذا الرجل الدين اللي جا عنده ماشي داك رجل الدين المتصدق ديال السجن. Elle s'était assise assis alors elle s'est assise جلس en face de moi جلس أمامي avec un sourire bienveillant جلس بابتسامة مرحبة ابتسامة لطيفة. puis a secoué la tête ثم حرك رأسه شاف ابتسم ويدو ويشوف الفوق يعني تأسف له شاب مثقف من عائلة غنية وغيموت بهذه الطريقة ديال الإعدام. لو بريتر بحال تأسف لو كونداني شاف فيه ابتسم ودار وشاف هز راسو للسما. puis a secoué la tête et levé les yeux au ciel حرك رأسه ورفع عينيه إلى السماء. c'est-à-dire à la voûte du cachot يعني هز عينيه السقف ديال الغرفة الانفرادية. je l'ai compris فهمت. mon fils m'a-t-il dit قال لك لو كونداني فهم الإحساس ديال هذا لو بريتر يعني بقى فيه لأن غادي يموت بهذه الطريقة. هنا لو بريتر غادي يبدا يهضر مع لو كونداني اش قال له مون فيس لأن لو بريتر هو البابا القديس اللي تيقولوا له المسيحية الأب يعني اللي هو
هو اش كنقولوا اللي كينوب النائب على عيسى في الارض. لو بريتر رجل الدين هو اللي كينوب على عيسى في الارض. Alors قال له mon fils Mathilde êtes-vous préparé؟ ولدي قال لي هل أنت préparé؟ واش موجد؟ Je lui ai répondu أجبته d'une voix faible بصوت ضعيف je ne suis pas préparé لست محضرا mais je suis prêt ولكن أنا مستعد. أنا ماشي موجد للموت ولكن مستعد لها. Cependant ma vue s'est troublée. قال لك نظري cependant ولكن النظر ديالي s'est troublé اضطرب يعني من كثرة الخوف انك تتسناه الموت من كثرة الخوف le sentiment de la peur يقول لك اش من sentiment عند le condamné a le sentiment du peur احساس الخوف. alors قال لك ma vue s'est troublée نظري اضطرب une sueur glacée عرق بارد c'est sorti à la fois de tous mes membres عرق بارد خرج مرة واحدة من كل أعضائي j'ai senti mes tempes se gonfler احسست بلي طومب لي طومب هما هاد الدماغات هادو هاد النواضر هاد لا بارتي هادي اللي اونتر لوغاي اي لو فرون هاد الجزء اللي ما بين الجبين والاذن كنسميه لي طومب هو النواضر الدماغات. الوغ قالك حسيت بدماغاتي تنفخو gonflé et j'avais les oreilles pleines de bourdonnement وكان أذني عامرين بالطنين كثرة الخوف وعيني ما بقاش كيشوف بهم الدماغات ديالو تنفخوا ودني وبداو كيفيهم الطنين. Pendant que je vacillais sur ma chaise حينما كنت أتمايل على الكرسي ديالي comme endormi كأنني نائم le bon vieillard parlait الرجل العجوز كان يتكلم. شنو هذا الرجل العجوز كتعود على لو بريتر على لومونيي دو لا بريزون سي على لو بريتر اللي جا عند لو كونداني سي دي موا سو كيل ما سامبلي قالك هذا على الاقل ما بدالي قالك بان لي بلا راه كان تيهضر لان لو كونداني ترفع على كثره الخوف سو كيل ما سامبلي ما بدالي اي جو كروا مو سوفونير واعتقد انني كنت اتذكر que j'ai vu ses lèvres كنت أتذكر أن شفتي غمية تتحركان ses mains s'agitaient يداه تلوحان ses yeux reluire عيناه تلمعان. إذا هنا شفتين اليدين العينين لو شان ليكسيكال دي كور هيومان الحقل الدلالي ديال جسم الإنسان غيقول لك أعطيني بهاد لا بارتي بهاد الجزء بهاد لو تكست لو شان ليكسيكال دي كور هيومان. عندنا شفتين لي لافغ عندنا لي زيو العينين عندنا لي ما اليدين. اذا الحقل الدلالي ديال جسم الانسان اش من فيغور دو ستيل لي نوميراسيون تعداد تيحسب لينا اعضاء الجسم. اذا سي لي نوميراسيون. لا بورت سي اوفيرت اون سكوند فوا الباب ثاني تفتح المره الثانيه. غنشوفوا شكون غادي يدخل. المره الاولى مع ستونس دخل عنده لو بريتر المره الثانيه غادي يدخل عنده مدير ديال السجن جايب معاه لويسيي مفوض قضائي مفوض جاي من المحكمه ديال باريس باش يجيب له الرفض ديال الاستئناف ويجيب له القرار ديال الاعدام. يعني هادو الناس اللي زاروه اليوم. alors la porte s'est ouverte une seconde fois الباب فتح لثاني مره. le bruit des verrous nous a arrachés ضجيج السواقط اقلعنا. لو كونداني كان غايب على الوجود لان خايف من قرار الاعدام. لو بريتر كان تيهضر. اذا الضجيج ديال السواقط ديال الباب اللي بغيت تفتح اقلعنا اقلع لو كونداني من الدوخه ديالو التفكير ديالو واقلع لو بريتر من الهضره ديالو. nous a arraché moi à ma stupeur انا من stupeur عدم التفكير وعدم الحركه درجه البلاده ديال stupeur. lui هو لو بريتر a son discours وهو من خطابه هو لو بريتر من خطابه une espèce de monsieur en habit noir اللي دخل نوع من سيد بلباس اسود accompagné du directeur de la prison. مرفوق هذا الراجل اللي لابس الاسود وداخل عند لو بريتر مرفوق بمدير السجن du directeur de la prison.
سي بريزونتي تقدم هذا الراجل اللي جا قدم نفسه لو كونداني. et m'a salué profondément وحياني بعمق. cet homme avait sur le visage هذا الرجل كان له على الوجه يعني الحاله ديال الوجه واش كيبان فيها quelque chose de la tristesse officielle نوع من حزن رسمي. علاش الحزن الرسمي؟ لانه هو اللي تيجي القرارات ديال الموت القرارات ديال الاعدام وجهه عليه واحد النوع من الحزن رسمي. des employés des pompes funèbres حزن رسمي ديال لي زومبلويي ديال العمال دي بومب فينابر ديال الدفن النبيل. فينابر دفن بومب نبيل. il tenait un rouleau هذا الراجل اللي جا لابس اسود ودخل عند لو كونداني وسلم عليه وهذا الراجل اللي على الوجه ديالو الحزن ديال الدفن النبيل tenait un rouleau يمسك لفافه ورقه بحال الرولو جاي فيها الرفض ديال الاستئناف. Alors le rejet du pourvoi, de la cassation en pourvoi, الرفض ديال الاستئناف وجاي فيها القرار ديال الاعدام لفافه بدا يسرحها ويقراها على لو كونداني. il tenait un rouleau de papier à la main. كان يمسك لفافه من الورق في اليد. Alors Monsieur m'a-t-il dit avec un sourire de courtoisie. سيدي قال لي بابتسامة تواضع. sourire de courtoisie. سيدي ابتسامة التواضع. Je suis huissier près la cour royale de Paris. أنا huissier أنا مفوض قضائي من المحكمة الملكية ديال باريس. أنا المفوض القضائي من المحكمة الملكية ديال باريس. J'ai l'honneur de vous apporter un message. للشرف أن أحضر لك رسالة un message de la part de Monsieur le procureur général. للشرف أن أحضر لك رسالة من طرف وكيل العام. Alors قال لك la première secousse était passée. قال لك الاضطراب الاول داز يعني عرفت هذا السيد شكون هو داك الاضطراب الاول الرعده ديالي الاولى دازت. toute ma présence d'esprit m'était revenue. قال لك كاع الحضور ديالي الفكري عاد لان في الاول ملي جا دخل عنده لو بريتر لو كونداني من كثره الخوف ترفع ما بقاش عنده التفكير. الوغ ملي دخل عنده الويسيي المفوض القضائي اللي جاي من المحكمه ديال باريس جايب له القرار ديال الاعدام والرفض ديال الاستئناف قال لك رجع لي الحضور ديالي. قال لك تو لا بروميير سكو سيتي باسي الاضطراب الاول الرعده الاولى دازت. توت ما بريزونس ديسبري كل الحضور ديالي الفكري ميتي ريفوني عاد الي. الو غادي نوقف هذا لو فيديو هنا النص ديال الشابيتر نيميرو 21. الفيديو الثانيه اللي غتنزل غادي ننزل لكم فيها الجزء الثاني ديال الشابيتر نيميرو 21 ديال لو ديرني جور دان كونداني. à tout à l'heure. alors فيديوهات راه كيجيو وراه لي تيتر العناوين ديالهم غتلقاو بارتي 1 لو ديرني جور دا كونداني شابيتر 21 و شابيتر 21 بارتي 2 ديال لو ديرني جور دا كونداني ديال شابيتر 21.